هذا المسجد كيحتوي على هاد الصالة ديال هاد القاعة ديال الصالة ديال الرجال، وقاعة الصالة ديال النساء اللي فوق منا، وصومعة ومقصورة وجوج ديال المنازل ديال الوظيفة، يعني وحدة الإمام وحدة المؤذن، وكتاب قرآني ومخزن أو خزين، والمرافق ديال النظافة بالنسبة للنساء وبالنسبة للرجال. وهذا مسجد كامل مدروس باش يكونوا فيه الولوجيات. قاعة الصلاة ديال الرجال المساحة ديالها 700 متر مربع، وكتهز عاديا كتهز 1000 حتى 2200 ديال الناس، يمكن لا تسع حتى أكثر. الفوق بالنسبة للصالة ديال قاعة الصلاة ديال النساء فيها 208 متر، وكتهز 400 حتى 500 ديال النساء. وعندنا واحد الصحن في الخارج هنايا، في الأيام اللي ما كتكونش فيها الأمطار يمكن تصلي فيها 400 حتى 500 ديال الناس. بالنسبة للدراسة المعمارية حاولنا باش نوفقوا ما بين الأصالة والمعاصرة. الأصالة المعاصرة لأن العلو ديال البناية كيحتاج لدراسات اللي تكون بالنسبة للبيتوارمي يعني تكون de hauteur importante et des portées importantes pour avoir suffisamment d'espace et de hauteur. بالنسبة للأصالة on a été imprégné dans notre architecture marocaine traditionnelle. Donc on a fait un édifice qui soit digne de son nom et en mesure d'imprégner dans notre architecture traditionnelle et en mesure de faire ressortir la qualité des prestations de nos artisans marocains. La mosquée est dotée de plusieurs fenêtres, que ce soit en rez-de-chaussée, soit en étage, pour permettre la ventilation naturelle de l'établissement, de telle sorte que même quand il fait très chaud, une ventilation naturelle du bas vers le haut s'effectue sans problème. La preuve, c'est que depuis l'ouverture de la mosquée, les gens sont contents de faire leur prière dans une ambiance parfaite et confortable. المسجد مبني على أرض اللي المساحة ديالها 1640 متر مربع اللي كتوهباتها جمعية النقيل. المشروع ككل في قاعة ديال الصلاة ديال الرجال 700 متر، قاعة ديال الصلاة ديال النساء فيها 280 متر، فيها كتاب قرآني فيها 165 متر، فيها مقصورة فيها 24 متر، فيها مخزن فيها 24 متر، فيه صومعة اللي العلو ديالها 34 متر، باش تكون عندك فكرة عمارة من سفلي و10 ديال الطبقات، وفيه 7 ديال المحلات تجارية وجوج ديال السكن وظيفي.
والموقع ديال المجيج جا في مفترق الطرق ولا سيما الصومعة ديالو، وحاولنا باش يعني الصومعة درناها في مفترق الطرق باش المسجد يبان عن بعد. بالنسبة للقيمة ديال المشروع تقام ب 11 مليون ديال الدرهم، والمساحة الإجمالية هي 1860 متر مربع. ملي كتقلبي الثمن ديال المتر المربع يعني تقام علينا المتر مربع ب 6000 درهم، اللي هو فريمون ان بري اسي با بالنسبة للكاليتي لا بريستاسيون كي ايتي فيت. المشروع كان دار في تنجز جوج ديال لي ترونش. بروميير ترونش داروا فيها لي غروز اوف، ولا دوزيام ترونش داروا فيها لي ترافو دي لو سكوندير. وشاك ترونش a duré une année, c'est-à-dire la durée de construction effective 2 ans. يعني كان واحد العدد ديال المعلمين كما كنقولوا بالعربيه، واحد العدد ديال المعلمين اللي مولفين كنخدموا معاهم في لي شونتي الاخرين، ولكن كانوا شي معلمين هنا اللي ما مولفينش كنخدموا معاهم. وكان ليا الشرف باش نتعامل مع الناس هادو، ان عندهم ما يعطيو، خاصهم غير شي واحد اللي يقف جانبهم ويخرج منهم داك الابداع اللي عندهم. كنشكرهم كاملين بهذه المناسبه، والنتيجه انتم تشوفوها بعينيكم. ما تنساش تابونا في لاشين وتأكد بالجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هيث بريس.